Chers étudiants et étudiantes, salam alaikum. Dans la vidéo, on va voir un petit peu comment tester le plagiarisme ou le plagiat de son rapport. C'est une vidéo qui est destinée aux gens qui ont PFE ديالو, donc ils ont des rapports à faire. Le logiciel, le Plagiarism Checker, c'est un logiciel qui va vous permettre de savoir شحال ديال البلاجيا عندكم في الرابور. دونك بيان ايفيدامون ملي كنقولوا بلاجيا كندويو على شحال من حاجه اللي شديتوها ودرتو ليها كوبيي اي كولي سون اوكين موديفيكاسيون بلا ما تبدلوا بلا ما تعاودوا تكتبوها بلا فوتر ماني. بيان سور هذه شي حاجه اللي كي انترديت في لي رابور بيان سور à un certain degré. une fois que توصل لواحد لو دوغري ديال البلاجياريزم وديزون واحد 40%, donc là كيولي لو رابور ديالك في un problème et il faut le revoir. Donc le logiciel c'est Plagiarism Checker, pardon. Donc après vous allez trouver le lien pour téléchargement et installation de le logiciel. Donc comment travailler avec le logiciel? Déjà qu'il y a une petite faille le logiciel. Le مشكل صغير c'est que le logiciel ما كيقراش les accents كيف ما كان. D'accord, donc أول حاجة je vais prendre un exemple d'un rapport. C'est un rapport d'une étudiante. Donc voilà, je vais prendre مثلا le texte que je veux voir في plagiat. واش عندي des trucs اللي qui sont du copier-coller brut, يعني شديتهم كوبيتهم كوليتهم بلا ما نبدل والو. أول حاجة كنمشي remplacer. هنا remplacer كنرemplacer les accents. بعدا le premier type remplacer un E normal, كندير remplacer tout. Et puis عاوتاني le E الآخر كندير حتى هو remplacer par un E, حيت هاد les E accents ما كيتقراوش في le logiciel. دونك هادي شي حاجة اللي كنديروها غير en attendant بما أنا j'ai vu mon rapport, يعني غير en attendant. après ملي كتساليو البلاجياريزم تشيكر ديالكم كتشوفوا البلاجياريزم تعاودوا ديروا غوتور اون arrière باش تعاودوا تردوا لو رابور كيف ما كان. دونك on va prendre le texte. هنا في لو لوجيسيال بلاجياريزم تشيكر عندكم دي تيب ديال نتوما كيفاش غادي تشوفوا البلاجياريزم. اول حاجه كاين اونلاين بلاجياريزم, هذا اللي لو لوجيسيال كيبدا يقلب سوغ انترنت سوغ جوجل. دونك ما عندوش واحد لا ريفيرونس بيان بريسيز, دونك كيقلب الياتوارمون في كاع المراجع اللي تيلقى في انترنت. داكوغ, كاين سايد باي سايد كومباريزون. هذه ملي يكون عندكم ديجا عندكم واحد لو رابور وبغيتو تقارنوا معاه. دونك فوالا سورس اند تارجت هو لو رابور ديالكم اي لا سورس وكتقارنوا. دونك هنا ملي كتكونوا باغيين تقارنوا مع واحد لو رابور بالضبط اللي عندكم. داكوغ, فوالا. دونك غادي ندوي سورتو على اونلاين بلاجياريزم هي لا بلوز امبورطون. هنا في اونلاين بلاجياريزم عندكم سوا ان غران كونتوني, يعني كتقولي واحد لو كونتوني كي تري غران, ولا تشوفوا غير ان باراغراف, ولا عندكم ان يو ار ال. دونك جو بونس نتوما ان طونك étudiant غادي عندكم ان غران كونتوني. علاش؟ حيت عندكم ان رابور كي تري لون, مع رابور طويل باش بغيتو تشوفوا كامل. دونك جو كول لو تكست ديالي. فوالا, اون فوا جو كول لو تكست اول حاجه تندير سي اناليزي. قبل ما ندير اناليزي كاين هنا لو دوغري ديال التقلاب. دونك كل ما هبط الليفل كل ما كيكون التقلاب بيان بريسي. الا درتو الليفل 1 ولا الليفل 2 غادي يبدا غير الا عندكم شي جوج كلمات مع بعضياتهم في بلاصه اخرى غادي يديتيكتيهم. دونك غادي يولي داكشي شويه اكزاجيري. دونك خليو الليفل 4 مثلا مزيان. دونك ليفل 4 كيبدا يشوف لي فراز. دونك va faire analyser et voilà. هنا كيبدا اناليزي عندي لو رابور ديالي. داكشي اللي كوليت هنا الى لقى اون سورس راه تعطيك لا سيميلاريتي. جينيرالمون امتى كيكون ان بروبليم ملي كتكونوا entre 70% et 100% ديال السيميلاريتي. الا كانت عندكم في اون فراز ما بين 70 et 100%, دونك لا il faut faire attention. ça veut dire بلي هذيك لا فراز راكم كوبيتوها كيف ما هي. بحال هنا 100% عندي 100%, دونك هاد لا فراز كيف ما هي
مو باغ مو كاينه في بلاصه اخرى وها هي لا سورس. دونك هذه هي لا ميثود كيفاش تخدموا بهذا لوتي. ما تحاولوش تخدموا بلو بورسونتاج دو بلاجياريزم اكثر من انكم تخدموا على هاد لي سورس اللي كيطلعوا لكم، هاد لي سيميلاريتي اللي كيطلعوا لكم ما بين 70 و 100%. هادو حاولوا ديروا تعاودوا تكتبوهم بالطريقه ديالكم باش ما يبقاوش يطلعوا في البلاجياريزم اوتوماتيكمون. الا درتوا هاد المساله هادي غادي يهبط لو طو ديال البلاجياريزم عندكم. داكوغ، دونك حاولوا تركزوا على سكو فو زافي هاد لي فراز اللي عندكم مخودين بواحد التشابه اللي ما بين 70 80 حتى 100%، ما بين 80 حتى 100%. داكوغ، دونك هنا اون فوا تكونوا عاودتوا كتبتوا هذوك الجمل كاملين لي فراز كتبتوهم بالطريقه ديالكم اوتوماتيكمون غادي يهبط هذاك لو طو ديال البلاجياريزم. اوتوماتيكمون غادي تكونوا نتوما بحال ريحتوا راسكم من انكم تاخذوا هذا المشكل ديال لي زونكادرون ديالكم ولا الانستيتيو ديالكم يقول لكم علاش يلقى عندكم ان طو دو بلاجياريزم طالع. فوالا، اي في الاخر مي كيسالي دو رابور بوفي فوار لو ريزومي اللي هو هنايا كيعطيكم لو بورسونتاج. اي هنا ما ترتاحوش بزاف ملي تلقاو ان بورسونتاج اللي هابط، حيت عاوتاني سا ديبون دو بليزيور فاكتور. داكشي علاش قلت لكم ما تحاولوش تاخذوا بعين الاعتبار لو بورسونتاج اكثر من تاخذوا بعين الاعتبار هاد لي سورس اللي كتلقاو، هاد لي سيميلاريتي اللي كتلقاو فيهم 100%. دونك انا لقيت 100% في هاد الجمله، اوتوماتيكمون خاصني نشوف واش جو بو شونجي شي حاجه ولا جو دوا لا ليسي تيل كيل. دونك هادوك الجمل اللي فيهم entre 80 et 100% حاولوا تعاودوا تكتبوهم بوتر مانيير باش كومسا ما يطلعوش بلاجياريزم. جو بونس هادشي اللي كاين pour ce logiciel. Après si vous avez des questions n'hésitez pas à nous contacter في le mail ديال Unique Companion et très très bonne chance. الله يوفقكم.